تاني حاجه ايقاع الفيلم، وايقاع الفيلم اهم من الفيلم بالنسبه لي. لما يكون الايقاع متماسك المشاهد ما يحسش بالملل، مش تفضل تفرش لحته طويله جدا. ليه اشوف قصة حياته ومشواره الفني ده كله عشان يقول الجملة؟ كده دوره بقى كبير يعني. لا مؤاخذة بيه خلصنا. او انك تعمل جامب سكير من اللاشيء وخلاص عشان بس ده فيلم رعب ولنا دافعين فلوس جرافيكس، وفي حته مضمونه انك لو لعبت فيها بطريقه صحيحه بتجيب رعب. يعني مثلا انا كمسلم مؤمن ان في حاجات تحصلني من عالم الاخر، فلما بشوف افلام اجنبي بقول في نفسي هو لو كان قال ايه الكرسي في الحته دي كان الحوار خلص من الاول، وده بيديني احساس بالامان شويه. فلما تعمل فيلم رعب من مسلم او معمول بثقافه قريبه من ثقافتنا شويه بتحس ان يا نهار ابيض ما لو ظهروا قدامي اصلا هلحق اقول الاحصان بتاعتي. عشان كده في افلام ما بستحملش ان اشوفها. لا وكمان لما بيبقى مبني عن قصه حقيقيه الموضوع بيبقى مرعب اكتر لانه قريب من ثقافتك، وده ما يخلينيش اقول ان افلام الرعب الاجنبيه ما بتخوفش، لا هي بتخوف عادي، لكن احساسك بالامان سنه ان دي مش ثقافتك بتريحك. لكن عندنا بقى دي مش افلام رعب.